إلهي ألبستني الخطايا ثوب مذلة وجللني التباعد منك لباس مسكنتي وأمات قلبي عظيم جنايتي فأحيه بتوبة منك يا أملي وبغيتي ويا سؤلي ومنيتي فوعزتك ما أجد لذنوبي سواياك غافرا ولا أرى لكسري غيرك جابرا وقد خضعت بالإنابة إلي وعنوت بالاستكانة لدي فإن طردتني من بابك فبمن ألوم وإن رددتني عن جنايا بك فبما أعوذ فوا أسفا يا من خجلتي وافتضاحي ووالهفا من سوء عملي واجترايا يا حي أسألك
يا غافر الذنب الكبير ويا جابر العظم الكسير أنت هب لي موبقات الجرايا وتستر علي فاضحات السرايا ولا تخلني في مشهد القيامة من برد عفوك من برد عفوك وغفرك ولا تعرني من جميل صفحك وسترك إلهي على ذنوبي غمام رحمتك وأرسل على عيوبي سحايا فتيك إلهي هل يرجع يا العبد الآبق إلا إلى مولاه أم هل يجيره من سخطه أحد سواه إلهي إن كان الندم على الذنب توبة فإني وعزتك من النادمين وإن كان الاستغفار من الخطيئة حطتين فإني لك من المستغفرين لك العتبى حتى ترضى إلهي لك العتبى حتى
ترضى. إلهي بقدرتك علي تب علي وبحلمك عني عفو عني وبعلمك بي ارفق بي. إلهي أنت الذي فتحت لعبادك بابا إلى عفوك سميته التوبة فقلت توبوا إلى الله توبة نصوحا فما عذر من أغفل دخول الباب بعد فتحه. إلهي إن كان قبح الذنب من عبديك فليحسن العفو من عندك. إلهي ما أنا بأول من عصاك فتبت علي وتعرض لمعروفك فجبت علي يا مجيب المضطر يا كاشف الضر يا عظيم البين يا عليما بما في السر يا جميل السيد استشفعت بجودك وكرمك إليك وتوسلت بجنابك وترحمك لديك فاستجب دعائي ولا تخيب فيك رجائي وتقبل توبتي وكفر
خطيئتي بمنك ورحمتك يا